اسمع قداسة البابا شنودة بيقول ايه. إذا كان ربنا بيرقب حتى العصافير اللي في الكون وما فيش واحد منها يقع، يبقى أنت تخاف ليه؟ بالإيمان تؤمن إن الله بيشتغل، تؤمن إن الله بيحفظ، الله بيستر، الله بياخد باله، الله بيدفدف على أولاده. الإنسان الذي يمتلئ قلبه بالإيمان ويرى الله موجودا في حياته يحافظ عليه، يحوطه كده بجناحيه ويدفيه زي الدجاجة ما تاخد فراخها تحت جناحيها وتدفيه.